لقاء بيجمع جامعات أو هيئات من جامعات أوروبية ولبنانية، المنتدى الأوروبي العالمي أو الأوروبي العربي للتعليم العالي. رح نحكي عنه أكثر مع ضيفنا الدكتور حاتم علامي، حضرتك رئيس مجلس أنباء جامعة MUBS. أهلا وسهلا فيك. شكرا. شو هو هذا المنتدى وخلينا نعرف عنه أكثر، عن شو بيحكي وبيتضمن؟ هلا المنتدى هو محطة طبيعية بسياق التطورات اللي عم بتصير. لهالسنة MUBS كانت مصرة على استكمال سلسلة من المؤتمرات الدولية بدأت منذ 4 سنوات. نعم. بالرغم من الحالة والتشويش الموجود طبعا. كان لابد من هذه المحطة لاستقطاب فعاليات أوروبية وعربية من أجل بحث الخيارات المتاحة إزاء التحديات والمسؤوليات الملقاة على عاتق الجامعات. وهون طبعا يعني كان مثل ما تفضلتي المنتدى استقطب أولا رعاية كريمة وحضور راح يكون من قبل معالي وزير التربية والتعليم العالي البروفيسور حسان دياب، مع معظم الفعاليات الأكاديمية بلبنان. إذا شفنا البرنامج بنشوف أنه معظم الجامعات بدءا من مشاركة سعادة المدير العام للتعليم العالي، ومن ثم مشاركة الجامعات اليسوعية والجامعة العربية والجامعة اللبنانية وجامعة الأيوبي والجامعة اللبنانية الأمريكية وجامعة البلمند والكسلي. بسم الله، بدكم تجمعوا كل هالجامعات مع بعض؟ بعرض تجربة حية. نعم. على قاعدة متحركة. اليوم يعني أغزر مسار للعلاقات الدولية هو مسار العلاقات الأوروبية العربية. كيف قدرتوا تقنعوا كل هالجامعات يكونوا متواجدين بالمنتدى؟ طبعا هذه ثقافة وذهنية اشتغلت فيها جامعتنا، الجامعة الحديثة للإدارة والعلوم، على قاعدة كتير بسيطة. نحن نفخر بإنجازات هذا التعليم العالي بالبلد، ونسعى يدا بيد مع هذه الشركاء الحقيقيين الفعليين لتطوير هذه المسائل اللي هي بتهم الشباب اللبناني. إذا بدنا نحكي طيب عن الفعاليات الرسمية اللبنانية اللي رح تكون موجودة بهذا المنتدى. نعم. والأوروبية مثل مين رح يكون موجود؟ طبعا بداية المحطة الافتتاحية رح تكون مع معالي وزير التربية والتعليم العالي، وبالافتتاح رح يكون في عنا أيضا مشاركة من قبل نائب رئيس جامعة كارديف متروبوليتان للعلاقات الدولية، واللي هو يعني لابد من الإشارة أنه ربما يكون أول عربي يتولى مثل هذا المركز في جامعة أوروبية، الجامعة البريطانية. نعم. ومن ثم هناك مشاركة من قبل سعادة السفير البريطاني كخطيب احتفال، وهذه مناسبة لشكره على المؤازرة والدعم إن بالنسبة للعلاقات الأوروبية والبريطانية تحديدا مع لبنان، أو بالنسبة للمشاريع اللي نحن أقمناها مؤخرا مع الجامعات البريطانية، وأهم الأكاديمية البريطانية في لبنان اللي نعم. كانت توقيع الاتفاقيات ببيت السفير. ومن ثم هناك مشاركة. هو هذا البرنامج المنتدى اللي رح يقوموا فيه؟ هذا المنتدى راح يجمع هذه الفعاليات، كل هذه الفعاليات، ومن ثم هناك مشاركة. نعم. للأمان العام، الأمين العام لاتحاد الجامعات العربية الدكتور سلطان أبو عرابي أيضا. نعم. وكذلك راح يكون في رئاسة الجلسات يتوزع على الإخوان بدءا من سعادة المدير العام للتعليم العالي الدكتور أحمد الجمال، إلى مدير برنامج التامبوس بلبنان الدكتور عارف الصوفي، وعدد من الضيوف الأوروبيين الموجودين واللي هن يترأسوا هيئات أساسية بأوروبا معنية بالتنسيق بين الجامعات الأوروبية والجامعات العربية. مين رح يقدم من الخطباء؟ يعني رح يكون عم بيشارك بالمنتدى طبعا، يكون هو عم يخطب او يعطي كلمات الى جانب وزير التربيه طبعا. نعم. والتعليم يعني هون بالافتتاح ابتداء من رئاسه المؤتمر دكتور باسم قيسي، ومن ثم دكتور محمد لطفي اللي مثل ما حكينا هو نائب رئيس جامعه كارديف متروبوليتان. طبعا نعم. بالنسبه لي كمان لي كلمه ترحيب بالضيوف، بالاضافه لمعالي الوزير. ومن ثم تبدا الجلسات بخطيب الاحتفال اللي هو بروفيسور أو سعادة السفير توم فليتشر، وتبدأ جلسات العمل. دائما هذه الجلسات هناك مشاركة أوروبية وعربية فيها. مهم أيضا لفت الانتباه إلى أن المنتدى سيتخلل عرض لتجارب حية. يعني نعم. هناك عرض لتجربة لبنان
بهذا المجال. هناك عرض لتجربة مصر، هناك عرض لتجربة الأردن، هناك عرض لتجربة ليبيا، هناك عرض لتجربة الجزائر. كل هذه ممثلين لهذه الدول من جامعات أساسية ستعرض لتجربتها بهذا المجال بما يفعل هذه العلاقة ويحكي عن المشاكل اللي بتعيق هذا التطوير. اللي هو نحن عم نطلع له. طب هل في هناك برنامج حاول منح، أو إذا بدنا نقول منح التعليم للطلاب خارج البلد؟ يعني طبعا. هلا نحن هذا بكفي السؤال الأساسي، ليش وصلنا لهون؟ وصلنا لهون كجامعة ومعظم الجامعات اللبنانية من خلال برامج الاتحاد الأوروبي. برامج الاتحاد الأوروبي أهم برنامج التامبوس وبرنامج إراسموس ماندوس. برنامج تامبوس هو لتنسيق مع جامعات عربية ودعم هذه الجامعات بمسارات معينة وبموضوعات معينة، يعني لا مجال لذكرها اليوم. البرنامج الآخر اللي هو برنامج عالمي كمان اعتمد من قبل الاتحاد الأوروبي هو برنامج إراسموس ماندوس. إراسموس ماندوس يمنح شو اسمه؟ إراسموس ماندوس. إراسموس ماندوس طبعا هذا ملخص لمجموعة مصطلحات. فهذا يمنح، وهذا بدنا نتوجه له من خلال الشاشة الكريمة لطلاب لبنان للاستفادة من المنح الذي يقدمها هذه البرنامج لإكمال الدراسات بجامعات أوروبية. يعني القسم الأخير، الجلسة الأخيرة، جلسة العصر ابتداء من 5:30، ويمكن لكل طلاب لبنان الانضمام لها لحتى يستمعوا عن تجارب حية وآليات الاستفادة من هذا البرنامج. لأنه من السنة الماضية من جامعة MUBS، من الجامعة اليسوعية، من الجامعة العربية، من الجامعة اللبنانية، صار في طلاب موجودين حاليا عم يدرسوا بالجامعات الأوروبية بعدد من الدول الأوروبية ضمن هذا البرنامج. نحن بأمل أنه تطوير أكثر واطلاع الطلاب اللبنانيين، لأنه هذا البرنامج يغطي المنحة التعليمية ويغطي المصاريف أيضا، نفقات السفر والمصاريف بالكامل من أجل الاستفادة. والأهمية بالرؤية أنه جامعتنا لما بتجي بتأسس فروع لجامعات أجنبية بلبنان، الهدف منها مش أنه الطالب اللي بده يتعلم ضمن البرامج الأجنبية البريطانية أو الفرنسية يضطر إلى السفر إلى هذه الدول، لا بل يدخل بمجال العولمة. يعني هناك برامج مشتركة تهيئ الطالب أولا للدراسة في لبنان، ومن ثم يمكن ضمن برنامج معين أن يتنقل الطالب بكل فصل بدولة من الدول لاكتساب هذه المعرفة. فإذا هذه الخطوة المتطورة لهذا عم نحاول نحن يكون مثل هذا المنتدى أيضا مظلي لدفع هذا الموضوع قدما. طب إذا بدنا نحكي عن أثر النشاطات إذا فينا نقول للتعليم العالي بلبنان، وكيف عم بيكون هذا التقارب بين النظام الأوروبي والنظام الأمريكي؟ صحيح. هلا هون السؤال بيلقي الضوء على وحدة من الجلسات الأساسية اللي راح يكون فيها يتناول الباحثين العلاقة أو دراسة للتشابه والاختلاف بين النظم التعليمية على مستوى التعليم العالي، واللي أشهرها طبعا عم نحكي عن كريدت سيستم، الأمريكان كريدت سيستم، وعم نحكي عن الACTS اللي هو النظام الأوروبي المعتمد بناء على بولونيا بروسيس. فهون راح يكون كمان في عملية تقييم ودراسة له، بالإضافة لما سيتناوله الباحثين حول سبل الاعتماد الدولية، الأكريديتيشن، كيف تتم هذه العملية من خلال تجارب بعض هذه الجامعات اللي هي تم اعتمادها مؤخرا بسياق هذه العملية. حلو كثير. طيب كيف رح تطبقوا المعايير الجودة العالمية بالتعليم العالي؟ المنتدى من مزاياه أيضا أنه يأتي بمرحلة حاليا هناك اهتمام رسمي بثلاث مسائل على صعيد التعليم العالي. أولا على صعيد قانون التعليم العالي هناك مشروع قانون. ثانيا هناك مشروع لإنشاء هيئة الجودة في لبنان اللي هي تأخر إنشاء لأنه معظم الدول العربية سبقتنا أيضا إلى هذا الأمر. وثالثا عملية التنظيم المديرية العامة للتعليم العالي. فإذا المنتدى سيصب في خدمة إنشاء هيئة الجودة اللبنانية. اليوم معايير الجودة هي معايير عامة، وكل بلد يحتاج إلى دراسة خصوصية تبعا لوضعه طبعا، لحتى نشوف ما هي الإمكانيات وما هو المستوى. لا يمكن الحديث
عن وضعية الكفاءات بلبنان كما هي في بريطانيا، لأنه النظام مختلف والطريقة مختلفة، على أمل نقل هذه الخبرات وهذه التجربة حتى يستفيد منها التعليم العالي في لبنان. نعم. أيمتى راح يكون المنتدى؟ المنتدى راح يبدأ أعماله بكرة بدءا من الساعة 9 بكراون بلازا بالحمراء، والافتتاح مثل ما حكينا ضمن برنامج الافتتاح، ويبقى حتى حوالي الساعة 7 مساء. نعم. البرنامج مكثف شوي، ولكن حكمنا بهذه الكثافة نظرا للمشاركات ونظرا لأهمية الموضوعات المطروحة. فبتأمل أنه كل الفعاليات وكل المعنيين ابتداء من الهيئات الأساسية اللي هي مهتمة بهالموضوع، وصولا لأساتذة الجامعات، وصولا للطلاب اللي هن كمان لازم يتفاعلوا أكثر لحتى يتعرفوا. اليوم التعليم العالي تحدي كبير، هو تحدي واعد إن شاء الله طبعا. خاصة بالنسبة للبنان إن شاء الله أنه يكون هو أحد الخيارات اللي تصحح هذه الأوضاع اللي يعني المقلقة بالنسبة للناس، وأن لا يكون أيضا هو مجال لهدر هذه الكفاءات إلى الخارج، بدنا إياهم يتعلموا ويرجعوا لهون. هذا طبعا تحدي كبير أمام جميع المعنيين لتوفير الأجواء الفضلة ولتوفير فرص العمل ولتأمين يعني وحدة من المجالات أيضا مجالات تبادل الخبرات دون فقدان هذا الينبوع من العطاء، وبعملية البحث البيني لإيجاد حلول للمشكلات اللي هي عم تعترضنا اليوم. دكتور حاتم علامي، أنا بدي أتشكر حضورك وموفقين طبعا بالبرنامج. شكرا للمؤازرة. أهلا وسهلا فيك. رح نتوقف مع فاصل إعلاني ومن بعدها ورشة ملح مع الشيف شادي.